بوتفليقه، رسالة ليك، ما كانش واحد كيما هذه وما كانش زوج. وتخيل الذنوب الا تا les riches كيما يقولوا يروحوا يداويو في الدول عندهم باش يداويو، واللي كيما هذو عندهم 100% امل باش يقدروا يعيشوا ويبنيوا مستقبل افضل ما يداويوش. هذه وش تعتبر؟ جاوبني، وش تعتبر؟ هل يعتبر ظلم؟ هل يعتبر حقره؟ وش يعتبر؟ وما كانش واحد كيما هذه وما كانش زوج. نهضروا في جانب الصحة فقط، ما نروحوش لحوايج واحد اخرين. خلينا من الناس اللي راهي تموت في البحر ومش واحد ومش زوج. وتخيل الذنوب اللي راهم يتعاملوا عليك. وما كانش واحد راهو يدمن على المخدرات وما كانش زوج، كاين آلاف آلاف. وتخيل الذنوب، هذه حقرة. Y en a marre من الحقرة. ناض الشعب وفاق الشعب. dégage dégage، كلمة واحدة، شاوي عربي قبايلي وش كاين ثم يرحلوا. تحيا الجزائر. الجيش الشعب خاوة خاوة، اللي راك الجيش تسلك فيه 10 ملايين و11 مليون وتقول الجيش ناض فقير كيما احنا رانا دوك فقراء. الجيش عاب عقب وش رانا نعقبو دوك، يعني دوك الجيش راه معانا والجيش خاوتنا والجيش يديروا وش يقول الشعب. جيش شعب خاوة خاوة، شعب خاوة. حوايج بزاف، حوايج بزاف ما يتحكاوش. وش نخلي وش نقول؟ ما لا خليها ربي هو يتولاكم. هل أرى.